صحن بابا غنوج بأحسن طريقة رح تشوفوها على يوتيوب، والطعمة ما رح تلاقوا مثلها. كيفكن يا غواري؟ لحتى نعمل مثل صحن البابا غنوج يلي شفتوه هلا عم ناكل منه، لازم اول شي يكون عندنا حبة باذنجان وحبة فليفلة حمراء وحبة رمان وحبة فليفلة خضراء وحبة بندورة وسنين 3 ثوم مقشرين، هدول رح ندقهم ناعمين. اول شي لازم نحن نشوي باذنجانايه، باذنجانايه نقوى تكون كبيرة ما تكون رفيعة، يعني تكون هيك فحلة، تمام؟ نعمل فيها خزقين 3 بهالشكل هذا، 4 5 ما في مشكلة، ونشغل غاز. نحن بدنا نشوي بس حبة الباذنجان وحبة الفليفلة الحمراء. البابا غنوج طيابته بنكهة الشوي اللي بتكون فيه، تمام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هاي حنحطها على الغاز، ننوص عليها شوي صغيرة، معلش خليها على راحتها تستوي، عبين ما نحن نجهز الخضرة يلي عنا. بنضل كل شوي نقلبها هيك، شايفين بهالشكل هذا. هلا بسم الله الرحمن الرحيم. الفليفل الخضراء ما بدي اشويها، بدي اقطعها تقطيع، بدي افرمها تكون ناعمة بشكل كتير منيح. بهالشكل هذا التقطيع بده يكون، شايفين، مرقق قد ما فيني مشان ما اتعذب وارجع اعيد عليهم وش تاني ويكبوا مي، تطلع المي تبعيتهم، تمام؟ هيك انا بخلي المي ما تطلع معي والسكينة تكون كتير حدة وممتازة. بهالشكل هذا بدي الفرمة تبعيتهم تكون. وهلا نيجي للبندورة، هي كمان نفس الشيء. لما بدكم تفرموا شيء، اي شيء بدكم تفرموه، على طول خلي اصابعكم هيك لجوا مشان ما تضربوا ايديكم بالسكينة. هيك بتحموا حالكم انه تجرحوا اصابعكم وانتم عم تفرموا اي شيء. وهيك يا غوالي انا فرمت الفليفله الخضراء والبندوره، وفارم شويه بقدونس كمان ناعمين، تمام؟ هلا بنجي للرمانه نعمل لها هيك يا غوالي، بندق الثوم، السكينه تكون ثقيله بقفاها السكينه، بنعملها بنبلش نعملها هيك، تمام؟ نفرط الرمانه كلياتها عنا او نصها بتكفي، لانه انا عامل حبه باذنجان وحده بس، تمام؟ هي الباذنجانايه بلشت عنا تجهز، شايفين ما بتعذب، فرط الرمان ابدا ما بيعذب، هي خالصه. هيك بنكون نحن تقريبا جهزنا كل شيء، بس بقى عنا نقشر حبه الباذنجان ونفرمها ونصفيها شوي من المي تبعيتها ونبلش خلط بالمواد يلي عنا. وهيك يا غوالي الباذنجانايه صارت عنا جاهزه. كيف نعرف جاهزه؟ بنحط فيها السكينه خالصه طلعت لحالها، تمام يا غوالي؟ هلا عندي زبديه معبيها مي بارده بحطها فيها مثل ما فرجيتكم بالفيديو المتبر، كيف طريقة تقشير الباذنجان بطريقة سهلة كتير كتير وما بتعذب وما بيطلع معنا باذنجان بقلب القشرة، بتطلع بس القشرة، تمام يا غوالي؟ هي حنتركها على جنب شوي عبين ما نشوي حبة الفليفلة يلي عنا. أنا عامل حبة باذنجان بدي نص فليفلاية بس بتكفيني، تمام حبايب القلب؟ كمان نفس الشيء بنحطها على الغاز شوي ونضل بنقلبها لحتى تنشوى عنا. وهلا يا غوالي بعد ما نشوى عنا نص قرن فليفله حمراء، عندي هون صحن فيه شويه مي باردين بس مشان ما تحرقوا ايديكم، مشان بس نشيل هالقشره هي، شايفين الحاله طلعت، شايفين كيف بهالشكل هذا، تمام يا غوالي؟ وهيك يا غوالي مثل ما كنتم شايفين قشرنا حبه الباذنجان، عندي هون لألغر خلينا نشيله مشان ما يلبكنا بالشغل. وهيك يا غوالي صارت عنا جاهزه، شايفين المي نزلت منها، حنفضيها هون عنا بالزبديه يلي عنا، هاي بنشيلها خالصين منها، تمام؟ هذول ححط عليهم الفليفله الخضراء يلي عنا والبقدونس. بصل ما بينحط للبابا غنوج، بابا غنوج بصل ما بينحط له، بينحط له ثوم، رمان حنحط نصهم، والفليفله الحمراء المشويه حنحطها كلها، والبندوره حنحط كمان نصها بس، تمام يا غوالي؟ هذول هيك خالصين. نجي للثوم يلي عنا، 3 اسنان ثوم، تمام يا غوالي؟ بهالشكل هذا حنحط لهم رشة ملح بكفي هيك. بعد ما حطينا الثوم انا ما حط عصير ليمون، نص ليمونة، ليمونة اعصرها، لانه نحن طلعنا المي من الباذنجان فما بدي انا اضيف مي، تمام؟ انا ححط شوية ملح الليمون عليهم بهالشكل هذا، لانه انا ما بدي يكون يعني كثير رخو فيه مي. حتى دبس رمان كمان يعني يعتبر من السوائل مشان نحن يكون شادد، القدر هذا بكفي من الدبس الرمان. هلا هذول حنخلطهم كلياتهم مع بعض بهالشكل هذا، فيكم تضيفوا عليها سماق بيعطيها كمان كتير نكهة طيبة. هلا هيك عم بخلط كل المكونات يلي عنا مع بعضها بشكل كتير منيح، تمام يا غوالي؟ اذا حسيتوها خشنة يعني انتو فيكم كمان تنعموها اكتر من هيك، انا هيك بحبها بتكون كتير مناسبة. وهيك يا غوالي صار وضع عنا كله بالسليم، شايفيني على هالمناظر وعلى هالالوان، يا سلام
والله العظيم شيء بيفتح النفس. هلا بنجي نحط البندوره يلي عنا بالنص بهالشكل هذا، والرمان بهالشكل هذا كمان، ونكتر الرمان ما عليه شيء. وهلا بنيجي الجوز يا غوالي الاساسي بالبابا غنوج، هو نرش هيك بهالشكل هذا، شايفين يا غوالي. وهلا بنجي على دبس رمان، ورق نعناع هيك بالنص، تمام يا غوالي. هلا زيت الزيتون، قد ما فيكم كتروا زيت زيتون، تمام يا غوالي. بنعمل اعطينا الخبز لو سمحتي، هاتي نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. هيك كل المكونات مع بعض هيك تسحبوا لي اياهم هيك من هون هيك بهالشكل هذا، شايفين هيك مع شويه رمان. بسم الله الرحمن الرحيم. اكله عالميه، اكله خياليه البابا غنوج يا غوالي. هيك شايفين بهالشكل هذا. هون لاخر الفيديو كان معكم شيف عماد، سلام.